اهلا بيكم متابعيني في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. كل واحد فيكم نفسه تكون شخصيته قوية ومش ضعيفة ومش مهزوزة في وسط الناس اللي حواليه. ولكن عشان توصل لمرحلة ان انت عندك الشخصية القوية اللي انت بتتمناها واللي حواليك ما يأثروش عليك، في حاجات كتير جدا لازم تتجنبها. ومن اهم الحاجات اللي انت لازم تتجنبها في حياتك هي المقارنة. اوعى تقارن نفسك بالاخرين. لو انت باستمرار عمال تبص للي حواليك وتشوف ايه اللي عندهم ومش عندك، فانت هتفضل شخصيتك مهزوزة وهتبقى شخصيتك ضعيفة باستمرار، لان انت ما عندكش الثقة بنفسك. خليك واثق في نفسك وما تقارنش نفسك باللي حواليك، لان حياتهم غير حياتك وظروفهم غير ظروفك. ولكن قارن نفسك بنفسك باستمرار كده. اقعد مع نفسك وشوف انت كنت فين وبقيت فين، وايه الحاجات اللي في شخصيتك انت مش حاببها، واشتغل على نفسك وابدأ غير كل الحاجات اللي مش عاجباك في شخصيتك. لكن ما تفضلش تقارن نفسك باللي حواليك، لان انت هتتعب وهتزود اهتزاز شخصيتك وهتزود ضعف شخصيتك ومش هتوصل لأي حاجة في حياتك. عشان كده لو عايز بجد ان تكون شخصيتك شخصية قوية ومؤثرة على كل اللي حواليك، يبقى دايما بص قدامك وبص على حياتك، وما تبصش على حياة اللي حواليك، وما تقارنش نفسك بيهم لأي سبب من الأسباب، لأن حياتك أنت الأهم، وأنت بتعيش حياتك مش بتعيش حياة اللي حواليك. فعشان كده امنع المقارنة نهائي من حياتك. تاني حاجة لازم تتجنبها علشان تكون شخصيتك قوية ومش مهزوزة ومش ضعيفة هي التسامح المبالغ فيه مع اللي حواليك. انت انسان كويس وعندك اخلاق ومتربي، شيء جميل جدا، ومحدش يقدر يغلطك في ده ومحدش يقدر يلومك في ده. ولكن في نفس الوقت لازم يكون في حدود. ما ينفعش واحد يغلط في حقك مرة واثنين وثلاثة وعشرة ومليون وانت برغم كده بتسامحه، بتقول ان انا انسان مسالم وان انا ما بحبش ازعل اللي حواليا. لا، في حدود. سامح فعلا مرة واثنين وثلاثة، ولكن بقى خلاص لما تلاقي الشخص ده بيكرر نفس الغلط في حقك وانت مصمم اللي انت بتسامحه، فانت كده فعلا شخصيتك ضعيفة ومهزوزة. لازم تاخد قرار وتاخد موقف وتقول له لا، الحاجة اللي انت بتعملها دي بتضايقني، لو سمحت ما تكررش الحاجة دي تاني، عشان تكون فعلا عندك الشخصية اللي انت بتتمناها. لكن لما هو بيلاقيك انت بتسامحه مرة واثنين وثلاثة وعشرة، فهو بالتالي هيتمادى وهيزود الحاجات اللي بتضايقك كمان. حط حدود للتعامل مع الناس عشان فعلا الناس تحترمك ويعرفوا ان انت عندك شخصية قوية. الشخصية القوية دي مش بسهولة هتوصل لها، ولكن لو التزمت بالحاجات البسيطة دي هتفرق كتير جدا في شخصيتك. تالت حاجة لازم تتجنبها علشان تكون شخصيتك شخصية قوية هي الخوف من انتقاد الناس. انت باستمرار خايف ان الناس تنتقدك، خايف تعمل اي حاجة في حياتك علشان رد فعل الناس. طب انت رد فعل الناس هيعمل ايه معاك؟ ولا حاجة. الناس لو راضية عنك مش هيفرق في حياتك حاجة. الناس زعلانة منك او متضايقة منك او بتنتقدك برضه مش هيفرق في حاجة في حياتك. لو انت انسان متزن وواثق في نفسه كويس جدا، مش هيفرق معاك انتقاد الناس ليك بأي شكل من الاشكال، لان انت كل ما بتفكر في رأي الناس فيك وفي انتقاد الناس ليك مش هتتحرك من مكانك، وهتفضل زي ما انت، وهتبقى باستمرار شخصيتك ضعيفة، لان انت مش قادر تاخد قرار في حياتك. خايف ان انا اخد القرار الفلاني فرد فعل الناس ده هيبقى مش كويس، او الناس هتتضايق مني او هتنتقدني، مع انك مقتنع ان انت عايز الحاجة دي وان الحاجة دي انت حاططها هدف في حياتك. ولكن خوفك من انتقاد الناس ليك بيمنعك انك تتحرك، وكمان بيزود اهتزاز شخصيتك وهيحسسك ان انت ضعيف الشخصية ومش قادر تاخد قرار في حياتك. كمان الحاجة اللي لازم تبطلها علشان تكون شخصيتك قوية ومؤثرة في كل اللي حواليك هي شعورك الدايم بالنقص وان انت اقل من اللي حواليك. ده عمره ما هيديك ثقة في نفسك، وعمره ما هيديك الشخصية القوية اللي انت بتتمناها. انت ما عندكش نقص، انت بس عايز تاخد قرارات في حياتك صحيحة، عايز تشتغل على نفسك، عايز تتعب على نفسك، لان مفيش حد احسن من حد. ربنا عز وجل خلقنا كلنا متساويين، ولكن في انسان بيجتهد وبيتعب وعنده ارادة وبيشتغل على نفسه، وفي انسان سايب نفسه للظروف وبيشتكي دايما ان هو عنده نقص وان اللي حواليه افضل منه وما عندوش ثقة بنفسه. خليك واثق في نفسك، لان مفيش حد احسن منك. انت اللي ربنا عز وجل سخر لك السماء والارض وما بينها.
انت اللي ربنا اداك نعم كتير جدا، وربنا ميزك عن غيره من بقية المخلوقات عشان تشتغل على نفسك وتتعب وتجتهد وتكون واثق في نفسك كده، ومتأكد ان مفيش حد احسن منك. وكل ما هتشتغل على نفسك اكتر كل ما هيكون المردود اكبر عليك في ثقتك بنفسك وفي شخصيتك وفي حياتك. اشتغل على نفسك، وبلاش دايما اللي انت باصص للي حواليك ومقتنع ان اللي حواليك افضل منك. كمان الحاجة اللي بتضعف شخصيتك هي خوفك الدايم من دخول تجارب جديدة. للأسف انت قاعد في دايرة الكومفورت زون او منطقة الراحة، تيجي في حاجة جديدة في شغلك مش عايز تروح لها لان انت خايف من المجهول، مش عارف الشغل الجديد ده ايه اللي هيحصل فيه. حاجة جديدة في دراستك برضو خايف تتحرك لها، حاجة جديدة في حياتك خايف تتحرك ومش عايز تعمل اي حاجة في حياتك لان انت مرتاح، بتقول انا والله مرتاح في المكان اللي انا فيه، طب انا ليه اروح اخش في حاجة جديدة معرفش نتيجتها ايه، مع ان الحاجة الجديدة دي اكيد فيها خير ليك، ربنا دايما كاتب لك الخير، ولكن انت دايما خايف ان انت تخش تجربة جديدة. واحدة ما نجحتش في جوازها خايفة ان هي واتطلقت، خايفة ان هي تتجوز تاني او ترتبط بحد تاني. التجارب دي مش نهاية العالم، انت لازم كل تجربة جديدة تاخدها وانت واثق في نفسك وواثق في ربنا اولا قبل ثقتك بنفسك، لان ربنا دايما كاتب لك الخير وربنا دايما واقف معاك. ولكن انت الخوف اللي مسيطر عليك في حياتك ده خليك عندك اهتزاز في شخصيتك، ومخليك ان انت مش واثق في نفسك، ومخليك ان انت مش قادر تاخد قرار في حياتك. بطل تقارن نفسك بالاخرين، وبطل ان انت تحس دايما ان انت عندك نقص، لان انت ربنا ميزك بنعم كتيرة جدا ومفيش حد احسن منك. بطل تقارن نفسك واشتغل على نفسك واتعب واجتهد وخش تجارب جديدة، وخليك كده ليك شخصية قوية بفعلك. فعلك ده هو اللي هيخلي الناس تحترمك وهيخلي الناس تقدرك وهيخلي الناس فعلا تقول الشخص ده عنده شخصية قوية. اشتغل دايما على نفسك وما تسيبش نفسك للظروف هي اللي توديك يمين وشمال، انت اللي تتحكم في الظروف، وانت اللي تبني حياتك بنفسك، وانت اللي تجبر الناس ان هم يحترموك بشخصيتك القوية اللي هتيجي من كل الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي ان انت لازم تتجنبها عشان توصل للشخصية اللي انت بتتمناها وتقدر تحقق كل أهدافك في الحياة. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ويا رب تكون حياتكم حياة أفضل وتكون شخصيتكم شخصية قوية ومؤثرة في كل اللي حواليكم. في نهاية الفيديو ما تنسوش لو انتوا أول مرة تشوفوا القناة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد هنتكلم عنه في شخصية الإنسان، وإزاي ان انت تحفز نفسك وإزاي ان انت تبني حياتك بالشكل اللي انت بتتمناه.